السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس دون. موضوعنا النهاردة هيكون على السلكت باي لوكيشن، وهو ببساطة إن أنا بحدد عناصر أو ظاهرات من على الخريطة بواسطة موقع محدد. يعني إيه؟ يعني أنا لو عندي بوليجون وعايز أعرف كل الظاهرات اللي جوه البوليجون دوت، في الحالة ديت بستخدم السلكت باي لوكيشن. وتعالوا ناخد مثال عشان نفهم الفكرة أكتر. دلوقتي أنا لو عندي بوليجون لدولة زي مصر، جواه مدن مرسومة في طبقة بوينت، أنا عايز أحدد المدن اللي جوه البوليجون دوت. بعمل كده إزاي؟ في البداية بحدد البوليجون اللي أنا عايز أحدد الحاجات اللي جواه، وأروح من قائمة ماب لجروب سيلكشن، هلاقي حاجة عندي هنا اسمها سيلكت باي لوكيشن. هنا بحدد له الحاجات اللي جوه البوليجون اللي أنا عايز أحددها. فهاجي من هنا هختار السيتيز اللي هي المدن. عندي هنا السيلكتنج فيتشرز، ودي هختار منها الطبقة اللي فيها البوليجون اللي أنا هحدد من خلالها، اللي هي الكانتريز، وهقول له أبلاي. أوكي. هاجي هنا هلاقيه حدد لي المدن اللي جوه مصر فقط زي ما احنا شايفين اهو. طيب لو رجعنا تاني، هي المدخلات بتاعتي السيتيز والكانتريز، بس جيت هنا قلت له انفيرت. تعالوا نشوف هيعمل ايه. اقول له ابلاي. اوكي. انفيرت هي بالظبط السويتش، كأنه عمل سويتش سيلكشن، جاب لي مدن العالم كلها واستثنى لي المدن اللي جوه المربع اللي انا عملت عليه سيلكت، او جوه المضلع اللي انا عملت عليه سيلكت. نشيل السيلكت. ولو عندي طبقة لطرق العالم وجيت شغلتها بالشكل اللي قدامنا ده، طيب عايز احدد الطرق والمدن اللي جوه مصر فقط، هعمل كده ازاي؟ في البداية هحدد البوليجون اللي انا عايز احدد المحتويات اللي بداخله، وهاجي من السلكت باي لوكيشن. هنا هقول له تمام المدن. هنا هضيف عندي طبقة تانية اللي هي الورلد رودز، وهنا هقول له الطبقة اللي فيها البوليجون اللي هيحدد من خلاله هي الكونتريز، ونشيل الانفيرت ونقول له ابلاي. اوكي. هنا حدد لي المدن والطرق اللي بداخل مصر فقط زي ما احنا شايفين قدامنا. لو جينا فتحنا طبقة المدن هنلاقي 5، ولو فتحنا طبقة الطرق هلاقي عندي التحديد اهو 536 من 164 ألف. الفكرة إن هنا إحنا بنتعامل مع طبقتين بس اللي هما المدن والطرق. طب لو عندي طبقة للجامعات، عندي طبقة للمستشفيات، عندي طبقة للأنهار، فالسلكت باي لوكيشن بيفرق معايا كتير جدا في الوقت والمجهود. طيب خلونا ناخد مثال أخير على السلكت باي لوكيشن. دلوقتي أنا لو اتطلب مني كل الطرق اللي في دولة أنجولا، يا ليلة سودا، أنا أعرف منين أنجولا دي أصلا فين عشان أحدد البوليجون بتاعها، وبالتالي أعرف أحدد الطرق اللي جواها؟ هنتصرف إزاي؟ في الحالة ديت هنعمل خطوتين. الخطوة الأولى إن أنا هروح على السلكت باي اتريبيوت. طيب أنجولا ديت في طبقة بتاعت الدول، فهاجي على طبقة الدول وهبحث على دولة اسمها أنجولا، وأقول له أبلاي. بالشكل ده أنا عرفت أوصل لدولة أنجولا. أدي الخطوة الأولى. الخطوة التانية هروح للسلكت باي لوكيشن وأختار الورلد رودز، وهقول له إن البوليجون اللي هحدد من خلاله هو في طبقة الدول. هقول له أبلاي. أوكي. بالشكل ده أنا عرفت أطلع المدن اللي في دولة أنجولا، وأنا أصلا معرفش فين دولة أنجولا في العالم،
ولا اعرف فين الطرق اللي جواها. الخلاصة ان السلكت باي اتريبيوت والسلكت باي لوكيشن من اهم الحاجات في الجي اس، لاني قدام لما هنشتغل في التحليلات وحبيت اعمل التحليل بتاعي على جزء معين من الطبقة ومش على الطبقة كلها، فساعتها لو انا مش بعرف اعمل select by attribute و select by location بشكل كويس هتكون عملية التحليل صعبة عليا جدا. وكذلك اي تول في البرنامج لما اجي اطبقها بتطبق على الجزء المحدد فقط من الطبقة. طيب فاضل بس حاجة اخيرة. لو انا هنا جيت وعايز احدد البوليجون بتاع دولة مصر، فجيت اضغط هنا اهوت، لقيته حدد لي الطريق وطلع لي هنا اختيار كده في سهم. لو جيت ضغطت على السهم هلاقي بيقول لي انت عايز ايجيبت اللي هي في الكانتريز، في طبقة الكانتريز وبيعمل لي عليها فلاش زي ما احنا شايفين كده، ولا عايز الطريق دوت اللي هو في طبقة طرق العالم وبيعمل لي عليه فلاش ايضا. فساعتها انا هختار ايجيبت بالشكل ده. والعكس لو انا عايز احدد الطريق اختار الطريق بالشكل ده. دي بتفيدني في ايه؟ دي لما يكون في اكتر من طبقة فوق بعض وعايز احدد طبقة معينة بقدر من خلالها اعمل كده. بس وبكده يكون انتهى درسنا. اشوفكم الدرس اللي جاي.